تكون بالمحاضرات ويكي. بحب اتذكر دائما انه ويكي هي نحن وانتم، يعني ولا نحن حنضل نطلع نحكي محاضرات. يعني نحن نتمنى يكون اي واحد منكم يشرفنا بمحاضرات قادمة، يجي يعطي محاضرة او تقنية حابة او الويب بشكل عام بالظواهر التعاونية. طيب، محاضرة اليوم عن قصة الويب او خلينا تاريخ الويب، بس اكيد نحن محاضرة للمعلوماتيين بالغالب، محاضرة تاريخية حنحط بعام كذا ومدري شو هالكلام هذا، حيكون في شيء شوي، بس حنركز على الامور التقنية. شرحنا فكرة المحاضرة كانت بسبب الحاجة لانه نخلي العالم كلها بمستوى واحد، مشان لما يجي حدا يطرح فكرة جديدة، فكرة فعلا فيها يعني مثلا من سنة، من سنتين، من 3 سنين، يكون الحضور كلياته متجهز حاله انه يسمع الفكرة، عنده الافكار اللازمة انه يسمعها. فحيكون عندنا عدة محاضرات، شغلتها الوحيدة بس انه يجهزوا الحضور لانه يسمع الافكار الجديدة. فهي احد المحاضرات هي. حنبلش بفكره عن فكرة الويب الموقع. طيب، هلا قبل الكمبيوترات وقبل الكمبيوتر اللي معك ال PC كان في ويب نوعين. كان في شخص اسمه انغفار بوش، هذا شخص فكر فكرة الويب، فكر فكرة انه في عندي انا نص فيه كلمة بكبس عليها بيطلع لي شيء ثاني. وهيك هذه الصفحات مربوطين مع بعض. هو فكر فيها انه يكون آلة ميكانيكية الكترونية، فيها صوره وفيها اماكن للادخال، حاط فيها شاشتين، كان يكون في شاشة ورابط على شاشة ثانية. طيب، هلا بعد منها بمركز كان في شخص كثير مشهور اسمه تيم برنرز-لي، كيف معني فيه؟ مين بتعرفه؟ تمام. هذا الشخص بيعتبروه انه هو مخترع الويب، هو اللي اخترع الفكرة، اخترع الويب اللي نحن نعرفه هلا، الشكل اللي بنعرفه عن الويب. فهي اول شكل كان اشكال الويب اللي كان على الكمبيوتر فعلا. كان يسمى هذا النظام انكواير. فهذا طبعا ما شكل كثير نوعا ما، يعني انه لغة كذا ولغة كذا يكون كان كذا. ولكن الميزات كانت فيه انه هو كان من وقتها من وقت 88 عم يفكر ب تفكير غربي. هلا لا، لحد هلا من اجل الصراعات semantic web، ويب الدلالي. وفي عندي انا انه انا حل الويب لاشياء وعلاقات بيناتهم، انه عندي هذا download، هذا download للشركة الفلانية لمنتج كذا، هي الصفحة، هي الصفحة تتعلق بها شو يعني هي version ثاني منها مثلا، او مثلا نقول مثلا انه هذا الشخص مثلا بويكيبيديا مثلا هذا الشخص هو ابو لهب، اذا كان في link صفحته. هلا حاليا شوف عندنا بس link ات، يعني كان ال link بصفحتها ما في اي رابط نعرف فيه شو نوع العلاقة، يعني الصفحة هي فايته صفحة على انه اساس؟ شو رابط منطقي؟ شو رابط الغرض اللي نحن نعرفه؟ هي فكرة ويب دلالي باختصار. طبعا جاي لسه قدام محاضرة عن ويب دلالي لحالها. فاحنا ممكن نحن من قد ما كان قديم هو سنة 80 كان فكر شوي من الدلاليه. كان يقول مثلا احد الروابط نختار رابط نضغط عليه او نختاره، فكان عدة انواع الروابط. يكون is made by، بكون احنا عندنا رابط اسم شخص، عفوا اسم منتج، هذا is made by فلان، رابط بين الاثنين، هذا ال hyperlink ما بين شغله واللي عملها. كل واحدة لها. تمام؟ في is used by كذا كذا، described by كذا كذا، في اكثر من علاقة. طيب، هلا بعد منها قرروا يوحدوا هذا الشيء اللي بالعنوان كان اسمه hypertext نص الفائق. قرروا يوحدوه عشان انه صار في كثير انظمة تعتبر حالها ان هي عم تشتغل hypertext وبترجع عن بعض. كان في شيء اسمه Enquire، هذا شفناه، في Kernel، في DNS، في Usenet، في 100 شغله شغلات كان مبدأها hyperlink او hypertext. فوحدوهم كلهم شيء اسمه World Wide Web. هذا الكلام كان 1989، وحطوا اول صفحة ويب على هذا الرابط NSOC01. طيب، هلا طبعا هيكون هون فعليا تصورنا حاليا بس واحد يحط رابط من هيك، شو بتوقع؟ انه يوصلني لا بغض النظر عن CS، CH هو مش غالبا مش CS. بغض النظر عن CH، يعني قصدي بغض النظر عن كلام مرابط جدا لك، انا مثلا شو تساوي؟ هو حسب الانترنت. تمام؟ انا بغض النظر انه هو ثانيا رابط من الانترنت على صفحة ويب يعني. هلا قبل الويب كان هذا الرابط هذا ال domain name، المهم هو ال domain name يرمز لكمبيوتر بغض النظر عن الانترنت. كمبيوتر معين، شركة تابعه لنطاق CH في عليها شيء قسم اسمه LXOC 01. ممكن قدمنا خدمة ويب، صفحات ويب، ممكن قدمنا خدمة ثانية، ممكن قدم خدمة فايلات، واحد بيانات، 100 خدمة، ممكن خدم مثلا mail. يعني هذا الشيء هو ال HTTP. بنقول هذا ال subdomain اللي انا بحكي عنه هلا، هذا ال subdomain اللي يعني بحكي عنه في منه خدمة ويب عم بيطلبوا حسب بروتوكول HTTP اللي هو Hypertext Transfer Protocol، بروتوكول نقل ال file اللي هو فعليا نعرفه احنا الويب فعليا بفكره عامة. طيب هذه طبعا للاسف ما كانوا الجماعة حابين يعملوها ارث تاريخي، فما لها موجودة هلا حاليا، تفتح الويب ما حدا. هلا هي موجودة فعليا هون، نحب نشوفها. الشباب حاجبين اياها للاسف، محجوبة هون كمان سوريا، ليش ما بعرف محجوبة. طيب هذا الفكرة اللي بعدها هي www. نحن ليش نعذب حالنا؟ ليش نقول www dot موقع؟ عملنا كلياتهم هيك كمان www. ليش نحط احنا اساسا؟ فعليا بيقولوا ما طعم عادي حطوها نطلق. هلا اول مركز اللي اشتغل الويب كان مسمي خدمته تبعه www.cern.ch. شو قصده؟ قصده انت هي انا سيرن كمركز عم تاخذ مني subdomain هو www World Wide Web، عم بعطيك خدمة على هال subdomain هذا. العالم صارت حسب العادة بقى، هذا فلان عمل له موقع وصل حاله ب domain معين، فبده يقدم خدمة ويب، فبيكتب www dot ما ال domain تبعه بيقدم عليها ويب. انما هي يمكن نلاقي كثير مواقع مو www، مثل موقع انا في المهدي مثلا اسمه www اثنتين بس dot نعم اثنين com. طيب كانت كمية ال hypertext بالشكل هذا هذا في البرنامج. يعني فعليا احنا يعني وصلنا من ال server على ال PC تبعنا هو هذا شوية تاجات وال function tags ما بين قوسين صغار. هون مثلا عندنا العنوان، عنوان الصفحة، ما بين ال body slash body كل شيء ظاهر عندنا. هون كل شيء بيسمى الصفحة هو ما بين ال body slash body. هون بسموها هي tag، هي close tag، هي tag بتسكر. فكل شيء ما بين ال body slash body هو حيظهر، حيظهر لنا. هلا حنشوف صفحة ويب شو صارت نحن اساسا. هلا اشهر شيء جوجل. طيب هلا خلينا نشوف هالكلام. هلا نحن بصير نحن نقول شو صفحة ويب. بس شو الشيء اللي وصلنا حتى عرضناه هيك؟ هو هذا. طيب هلا هذا الشيء نفس الشيء اللي كنا شايفينه من شوي. يعني هون لما مكتوب HTML في body وفي تفاصيل كثير، التفاصيل هي كلها هي مسؤولة عن إخراج هذا الموقع اللي شفتيه، شغلة جوجل، text box، جرب وباقي الشغلات هيك. ف شو اللي مثل العالم تكتب هي اللغة؟ كلمة موحدة. معتمدة W3C وكل المتصفحات تدعمها. ما بيجي واحد من عنده بيقول انا جعبالي اكتب لغة جديدة فحط mark up من عندي، انا بحط مثلا قوسين فانا قصدي عنوان كذا، فهي مش حتصير هو حيرتب الفرش تبعه. حيوصلنا بشكل مثل ما هو، حيوصلنا بشكل مثل ما بعرف حيوصلنا، ما حيوصلنا مثل جوجل مثلا، ما حيوصلنا هيك. حيوصلنا الموضوع، حيوصلنا text file. طيب لحد الان شو عندنا؟ لحد الان عندنا قابلية انه انا كشخص عندي ملف. مصنفر انه hypertext، يعني حقه HTML حاليا، وعم تقدمه للعالم. كل ما واحد فات عندي على الرابط رح يشوفه بعدين، يعني شوف هل يشوفوا المعلومات. شكرا خلاص شافها. يعني هي شغله حلوة كثير على العالم كلها مبسوطة انه شوفوا شلون بتطلع ال link لصفحة ثانية. شغله كثير كثير يعني هيك ما كان شوفوها قبل يعني. بس بعدين هل لحد الان ما هالشيء العظيم. فبعدين منها ظهر شيء اسمه server scripting. الصفحة اللي اعطيك اياها انا اعطيك اياها بشكل لك وبس. يعني مثلا لو فرضنا مثلا مثل ال IT، مين يعرف موقع ال IT؟ شغل كثير يعني. تمام. فبنلاقي احنا هون الصورة تبعنا على اليمين، يمين على اليمين، فالاسم تبعنا مرحبا فلان، واحد امريكا مدري شو يفكر 10 دقائق ولا حكى لها هيك. هذا الكلام خلص لنا، فيه اسمي، فيه صورتي، فيه راتبي. اكيد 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 ما كان عندي شيء برنامج عم يخزن لي صفحة لكل شخص. فانا عندي مثلا خزن مثلا منتديات، عندي شيء 1000 نسخه، كل نسخه شخص. هذا الشيء اكيد مو منطقي. عندي نسخه واحدة بس انشاها برنامج حسب مين الشخص اللي فايت، يعني شو له content متناسب مع شيء اللي جاي. هي قديم مثلا، هلا من هون لهون هيك مثلا هي كلها ثابت HTML، تمام؟ بس هلا هي صورة صورة طلعت هون ما حدا له شيء ثاني، محل تبعكم مثلا اكيد ال rating تبعي تبعكم مثلا، اكيد اكيد كل شغلات مثلا حتكون مختلفة. فجزء من هون لو فرضنا يعني هذا فقط الصفحة هاي dynamic، برنامج عم يخرجنا يعني كل شخص بشكل. طيب شو الادوات اللي استخدموها كان قبل؟ كان في شيء اسمه Common Gateway Interface، CG، مكاتب قدمت بلغه C وعدة لغات يعني ثانية فيها يعني فينا نقول functions مساعدة، functions مساعدة بشكل الشخص برياحه يقدر يكتب، يقدر يخرج لنا الكود، يقدر يعرف شو بعث له على، يقدر يعرف شو بعث له عنوان، يقدر يعرف اذا بعث له مثلا عمل upload صوره يقدر يحصل على الصورة. صراحة بداية موقع ويب بلغه C شغله بعتها كثير يعني. وموضوع المنطقة انه بدي اعمل cout للموقع كله، فتحت cout، فتحت نص وبلشت اكتب HTML، فكل كذا بدي اشوف كذا بدي اشوف كذا بدي اشوف كذا، شغله ما كثير. لو شغله احسن منها انه مثل ال HTML بجوز عقد، انه خلص عندي عقده اسمها HTML، لازم منها عقدتين، هن ال body وال head هي. هون هلا كل هدول اثنين فقط، هي اخر اخر فكرة، هي وحده، بس بدك ما عقد ثانية. هي الشخص يقول انشاء انا بدي انشا فيها عقد بطريقة برمجيه، فلو ما كتب string، انا انشا طريقه ديناميكية. طيب لحد هلا C كمان بلشت، اخترعوا شيء اسمه ال Perl، وهي موجودة اساسا في استخدامات ثانية، بس تصور الويب كثير مريحه بالنسبة للويب. يعني مثلا فيها مواصفات ديناميكية، مواصفات الان اوتوماتيكيه، مثلا مثل هي مثلا هلا هي هون هي مصفوفة مثلا، بعت مصفوفة من mail servers رايحة لقيمة تبعت قيمة الدالة اللي حتشتغل. فهي في عندي مصفوفات index تبعها string كثير تهتم الويب، كثير كثير تهتم. يعني اكيد رح اجي مثلا، يعني اكيد انا بحتاج اني احط شخص مثلا احيانا او اكثر بيتعلق كثير شبه مسيحي يكون شيء منقسم نوعا ما. فهي لغة كثير كانت تقدم تسهيلات لحد كل التسهيلات هي بس العالم حسوا انه لسه بحاجة كمان احنا لاكثر من هيك. بس هلا انا مضطر شو اسوي؟ مضطر ادخل الصفحة كله من HTML للاخير لحتى سكر الصفحة كل هاي الخرابيش يعني عجقه. طيب مثل هلا هي مثال فتحت ويب بكير فعليا منظر من فتح print ولا يكتب، من بعد هي معلومة print C plus plus C out on screen ولا يكتب HTML من غير ما تكتب، غير هيك نكتب محتوى نصي بالطريقة هي ببرنامجنا. لذلك كان في حاجة نعمل شيء اسمه template، انه يكون في عندنا محتوى HTML مطرح ما بدي انا حط شغله متغيرة فقط. هالشيء عملنا PHP. ال PHP ممكن يساوي شيء هذا، هلا انا قلت ال body ثابتين، تفكيره كثير ثابت، انا كمان بدي اكتب له مسار. هون كتب code مثل كان هذول في كانت من اوائل اللغات اللي كان فيها مسار، في كبير فيها كود قلب ال HTML. طيب هلا لحد هلا شيء كل شيء ديناميكية، كل شيء ظريف شفناه كان بال server side. وصل عنا صار garbage، صار هيك حيلا اشياء ما بتنشاف، اشياء مثل شو انه كود، وبالنهاية عم يعطي منظر انيق اكيد. الحركة المنظر مثلا في تبع ال style الالوان ظريفة، بس بالنهاية ثابت. كل ما بدي احرك شغله تاع server في صفحة جديدة، كل ما احرك شغله جديدة كمان في صفحة جديدة. لو قررنا مثلا بال login او رقم sign up مثلا، شو فيها sign up بيكون غالبا؟ اثنين فيها حقول، بس فيها حقول اجباريه. تمام، مثل الايميل مثلا. والايميل. هلا هل من المنطق انا كل ما عملت ايميل، كتبت ايميل انا تطلع server شوفوا هل محقق لل criteria تبع الايميل، هل فيه انه مثلا كلام بعدين at بعدين كلام رد dot رد شيء محرز؟ مو محرز. بلغه سريعة نشتغل فيها على ال browser تكون تعين المستخدم، ما حط فيها شيء انا ممكن يستخدم من خلاله، ما حط فيها شغلات data، ما حط فيها ايميل سري، ما حط فيها ايميل سري بالقاعه. وهي رح تشوفها. هلا فتحنا هون تحت شوف جوجل مثلا، ما في شاف صراحة. هم صراحة انا كثير مضغوط، كان اقل ساعة اقل شيء بعد space يضبطون كله على بعض. نفس الشغل هيك للاسف انه ما في. ITE. وال ITE يمكن يكون في شيء بسيط. ال IIS شوي شكله مقبول. تمام، هي ممتازة. هي script، هي script. هلا هي نص هي مرفق بالصفحة. يعني فعليا هي كتبوا مرفق الصفحة اللي هي server. بس هو بس يطلع عن هون بلش شغل. يطلع هون بلش نفذ. بيتفعل بزر، بيتفعل بكتابة بداية الدكتور، بيتفعل على قبل ما يطلع على ال server بشوي مثل الايميل. بيتفعل بهذه الطرق. وهي لغة كثير ديناميكية. بلشت ب Netscape. بداية فتح Netscape، بس ما عارف يعني. تمام. فبداية كان Netscape، وكان في شخص هو اللي اقترح فكرة، هو اللي عمل JavaScript، اسمه Brendan Eich. هذا الشخص هو عمل بعدين Netscape، خطت انه حملت منه الفكرة، خطت الفكرة وكملت فيها تطوير. طبعا بيلحقهم بعدين ال IE، Internet Explorer، كمان قاعد بالاخير ورا التوضيحات كلياتها. بس ما لحق. فطبعا هو ما عمل JavaScript. JavaScript تبع مين؟ تبع Netscape. الشيء اللي عمله هو شيء اسمه JScript. هلا كثير مبرمجين بس يكتب بال IDE بيقول لك انه بس تكتب سكريبت يساوي كذا، بيقترح عليك انك تبدا جي سكريبت، بي سي ام اس سكريبت، جافا سكريبت، جي سكريبت. فكر واحد من JavaScript و JavaScript يعني اسماء نفس الشغلة. الثانية JScript هي implementation ثانية ل JavaScript. يعني مايكروسوفت عملت ال JavaScript تبعها. من جديد الذكر بالمواقع بيقول لك انه فيها فروقات كافيه تخلي المبرمج. يعني مثل كل صفحة حتى مو شغال. يكتبوا هون شغال، يضبطوا هون شغال. طيب شو يعمل؟ انه اذا كان ال browser IE نفذ كود، والا انت ذاتي كود على كل طريق. بالنهاية ما لنا غير standard الحمى يعني، واجت منظمة ECMA، نظمت ال JavaScript، وصار في عندنا شيء اسمه ECMA script. وبعدين JavaScript ناس تفكر انه شو هي ال ECMA script؟ هذا متعلمها. انا شو على الانترنت شو بتعلمها هلا؟ كنت JavaScript نفسها بس نسخه standard. هلا يفترض هلا بالزمن هذا كل شيء مصطلحات تعمل ECMA script. فمعناتها انا هلا صار كلها. هلا في مشاكل فروقات بالمصطلحات هي اكثر مشاكل صراحة الويب يعني. مثلا في بين Firefox وال Internet واحد يكتب مثلا class نمط الزر هذا شلون شو نمط شو تصنيفه بين class ثاني، فهمتوا class name. هون بيشتغل هون بيشتغل. بكروم هناك فاصل منقوطة مع ال style ما بيشوفوا كلها. نحن موقع تحرير كله هيك ابيض بتصير بدي لا الكلام. ففي كثير بيئات نكتب فيها او فينا نقول انها هي مكتبات فوق JavaScript نكتب فيها كثير تشيل هم الموضوع. هي لحالها بتقول بكتب ايه Internet Explorer اشتغل كذا، Internet Explorer اشتغل شيء ثاني. مثل jQuery، jQuery عمل كثير حركات وكثير تسهيلات بتشيل عنا هم ال browser شو هو. الوقت الحالي ال I غير ال IE بيقرا ال JavaScript ولا كلهم بيقرا JavaScript. لا ال JScript. ال JScript يفترض لا، هي قسم خاصة مايكروسوفت، يعني بتقاضيهم، لا تقاضيهم اذا حسيت غير ال compiler تبعها. ايوه. طيب هذا JScript هي اصلا مو compiler، هو interpreter، وهي لغة اكيد ما حيصير لها compile، هي لغة هيك على الطاير، بتسوي الكود بتنفذ صفر ولا صفر. تمام؟ هلا كيف الشيء هذا وصلنا له؟ انه في HTML. هلا قبل كان HTML كان شغله كثير ثقيلة يعني، بس شغله لا ما لنا HTML. ما لنا HTML صار عندي JavaScript، فليه صارت عندي حركات، صار تلاقي العالم هيك تفنن بس على زر ينزل هيك كتاب لتحت من حركة معينة او تختفي شغله تطلع شغله، بقى كل واحد يعمل شغله احسن من الثاني. فهي الشيء صار dynamic ما عاد مثل قبل. وبتصير فكرة كمان بتذكر مع ال HTML هو ال DOM. ال DOM هو ال document object model، هو طريقه لفهم ال HTML. هو ال browser لما يفهم HTML اكيد ما حيقراها مثلنا، حيفتح هيك احرف يفسرها وكذا. اول مرحلة اجباري حيمر على الاحرف، بس بعدين حنشوفهم شلون؟ مثل ما حكينا شوي اعقد، حنشوفهم هيك. تمام، هو بينتقلوا عقد واحدة قبل الثانية، هي body هي واضحة كثير ولا كثير؟ هلا هاي body هاي تمام؟ عندنا في هذه اسمها مدينة مقطع، فإنه كمان في أشياء عدة حلقات مبدأ أو بقى كله بقى كله تمام؟ هي document object model، هي الأساسيات دي HTML يعني JavaScript صارت مع CSS اللي هي توثق الأشكال، ومع HTML صار اسمه كلهم DHTML. طيب هلا لحد الآن العالم حتى طماعة يعني في أحسن هذا. مثلا في كثير أشياء حنعملها مو محلة، نروح على ال server نجيب لنا الصفحة كلها ونرجع. مثلا ال IDE see more مثلا او شبر. نحن بدنا كل ما اشكر واحد تروح الصفحة كلياتها ترجع، هاي فيني اشكرهم كلياتهم فرد شيء مثل كبستين ثلاثة ورا بعض. لا اجباري انا كبسة راح صفحة رجع من جديد كبسة، واللي عنده search كمان كثير بينبسط، اللي عنده كل ما بيعمل بيكتب من جديد. على بطل يشكر عشان ما يدفع مصاري. حسب يستاهل يعني. طيب فهالمرة خلق القاعدة هو كان أول واحد كان عداء بالمقدمة، ضاف شغلة اسمها ال iframe. ال iframe بتسطح غير متصفح. مكان الصفحة تبعنا يكون فيها جزء يطلع لصفحة ثانية. مايكروسوفت كانت تستخدمه مشان الأخبار، من كل شيء تحسه بس هالجزء. في مثلا الاخبار، اخر الاخبار كل مرة عم يحدثوه في اخر الاخبار الجديدة. بعد منها اضافه شيء اسمه XML HTTP request، هو ActiveX control. بتعرف ActiveX control؟ دائما بقول له الله. تمام، هيك المشكلة، هيك المشكلة. هو النهاية ActiveX control يعني شيء خطير ومؤذي ومزعج. ثقيل بالويب. هو كتلة كود قد يكون كتلة كود جاي من عفوا هو قد يتنفذ فيه شيء جديد. انما جاي من مصدر غير موثوق، فانت دائما تقول انه طبعا كلها للاسف كثير عالم انه شو بتقول انه انا خلص قول له سرقوني شلون؟ غريبة مثل ما تصير هيك وحده هيك سرقوني. طيب فطبعا هي اكيد تكون مايكروسوفت لا طريقه معناها ال ActiveX controller يسمى بالاسم هذا بالذات مسموح افتراضيا او لا سريع بالعادة. ف بناء على ال XML request شغلته كان انه يروح يجيب محتوى ويرجع. يعني فينا نقول بطريقة ما هو متصفح وهمي. حيروح يطلب شيء بيطلع معه، حياخده كله يضربه ب object يجي فيه. لا مثل هون مثلا هلا مثلا هلا هذا موقع اسمه GitHub لغير اتصالات شركة برمجيه. انا لا حاطلب انه بس انه خلي عينك على هذا الموقع. خلاص انتهى الموضوع. فلكن انا نفذت على ال server راح ضبطي انه هذا الموقع صار من الاشياء اللي انا بهتم فيها. ما راح ما رجع راح يجاوب على الصفحة كلها. مثل like ثانية، هو مثل اشبه بال follow بكون الاشخاص للمشاريع. هي ActiveX. هي ActiveX. بداية كانت ActiveX. بعدين اختلفت، شوفوا شو مثال عنها بس. طيب شايفين شو اللي صار هون؟ انا كبست هلا طبعا قبل ما نبلش هذا الشيء اللي هون اسمه developer tools، موجود بكل متصفح، اسمه Firebug على Firefox، developer tools على IE، ما اسمه developer tools. فهذا فيه اشياء مو اي حدا يفهمها، بس مبرمجين. فهلا هون بورجيني بال tab مع tab network الطلبات اللي بتطلبها البرنامج، عفوا الصفحات، شو في طلبات طلبوها. فانا لما كبست انه راح تنفذ عملية طلب اسمه toggle watch، toggle يعني زر بيجي حالة واحدة مو شغال شغال تمام. Toggle watch الطريقة تبعها post، الحالة تبعه 200 يعني okay، يعني ما صار معه مشكلة، ما حدا قال له محجوب ولا حدا قال له ما في موجود ولا حدا قال له اي مشكلة معه. شوية معلومات ثانية منها timeline، انه من امتى لامتى قديش بلش ولحد ما وصلوا سجل الإطار. طيب هلا بعدين هالميزه هي مو كل العالم ضروري، يعني في عالم ما امكن من الله، في عالم لا تشتغل كيف العالم. بعض الاشخاص اللي اسمه J. James Garrett شاف في شغله فظيعة وسماها اجاكس، هي Asynchronous JavaScript and XML. تمام؟ فهو سماها Asynchronous JavaScript، يعني JavaScript غير متزامنة. شو قصده؟ قصده ما في شخص يستنى، في شيء غير متزامن، ما في حدا يستنى حدا. يروح الطلب بيرجع لي بعدين، انت بس يفضل بس يخلص شغله بيجي بيرجع لي. طيب شو دخل XML؟ هلا Asynchronous فهمناها، JavaScript فهمناها، ال XML شو العلاقة بالموضوع؟ صراحة اول استخداماتها كانوا يعملوها انه ناخذ ملف XML ونجيبه ورا. هلا احد الامثلة هو جوجل. طيب هلا شو الشيء اللي صار؟ هلا ما خلص الصفحة هلا. وهو فعليا جاب لي مجموعة من الخيارات، مجموعة من الاشياء المقترحة. هلا نيجي لل Java اي ملف XML، ملف فيه خلينا نقول هو قائمة الاشياء. فلهون هي قائمة من العبارات. عبارة الاولى كانت how to write project abstract، ثاني how to write cover letter، how to write resume، how to write thesis. ف من غير ما نهائيا انه كان بده يجيب لي هذول الاقتراحات، بده انت مثلا راح يعطيك اقتراحات، كويس؟ راح تصحى ترجع تصحى اللي معك اقتراحات، راح تبقى مثلا جربت يعني. طيب ف لذلك يسموه XML. طيب بس مين XML مش عم ممكن XML. ايه تمام. ال XML مثل HTML نوعا كشكل يعني، ولكن بدل ما توصف مظهر شو بتاع اشكال توصف معلومات. مثلا نحن في عندنا فيها هيك طيب تمام. في ملاحظة انا حاسه اصلا هي رايحة على السوق من عند جاني، وال header تبعها reminder ومكتوب فيها don't forget me this weekend. هي تاجات نفس الشيء بس ما وصفت الشكل، وصفت معنى. فلو كان شخص مثلا عم يبحث عن ال notes تبعته في تطبيق ويب ولا يكتب العنوان، هو حيروح بقى يجيب الصفحة ال XML اللي فيها النوتات هي يصلوا من خلالها بيقدر يقول لنا شو في مقترح تكتب هلا مثل ما فينا جوجل. طيب من اوائل الشركات اللي اشتغلت في ال AJAX هي جوجل. اول شيء فتحت Gmail، كان Gmail يعني من اوائل ال applications اللي التواصل معه كثير كان بدون refresh، ما في refresh ال page. خلص compose طلع لك ما في بقى منه. تسكر تحذف كل شغلك بدون ولا refresh. طيب هلا هذا الشخص نفسه رسم لنا مخطط، هو هلا من اول ما كان مثل ال AJAX اول كان مخطط اساسا يعني بيمثل فرق بين ال application العادي، ال web application العادي وال web application تبع ال AJAX. هلا العادي ال web application العادي بيبقى عندي هون web server تحت منه في بنيه تحتيه تبعه ملفات قواعد بيانات وعارف بيجيبهم بفكر انه عنده بيجيبهم بيانات تبعته. ممكن ال interface حاطط مع ال browser بيطلب منه طلب برد عليه، طلب برد عليه، هي شو عادي صفحة ورجع ثاني. هلا بال AJAX اللي تخيلها هذا الشخص بعد ما قدموا له الكائن ده من كلمة هو تخيل شيء ال AJAX تخيلها المبدا هذا انه قال انا عندي web server، فعليا هي مو web server، هي web و XML server. لما بتستخدم لي الويب بتستخدم لي كمان XML، تعطيني ملف XML شيء ديناميكي. فانا من ال browser بطلب من JavaScript، بطلب هذاك ال object اللي حكينا عنه اسمه XML request، بطلب منه صفحة معينة او عنوان معين، راح يروح على ال server ويرجع لي مو صفحة الانترنت، هيرجع XML. هلا انا عندي ال AJAX engine اللي حاطه، طبعا كل شيء او كذا engine، هو هيك مثلا لما يصير بهتم بهذا الشيء هذا. قصص يعني بتحكوا عن ويكيبيديا. فال AJAX engine مهمته شو؟ انه اللي طلع لي هون يطلعهم بصيغة XML ويرجعون بصيغة HTML. فعليا هو بيضمن لي اللي طالعين لهون من data XML او طلب XML اللي راجعين هون XML، من بعده شو يصيروا؟ HTML CSS. فعليا انا وفرت على حالي كمان بدي اقول HTML CSS كان ما في داعي برجع بلوكات غريبة عن المشهد اللي انا فيه. برجع معنى وصرف فيه عليه. لذلك هو وقت بال JavaScript كثير. وهي فكرة ال asynchronous اللي حكى عنها، انه انا بال classic web كان في عندي ثابت هذا المخطط. عندي ال user هون عم يساوي user activity، عم يشتغل شيء، بعدين صار صفحة ثانية، استنى، برد يرجع الصفحة، برد يشتغل، برد يستنى، برد يشتغل، استنى، برد يشتغل، بعدين كان الزمن ضايع. مع ال AJAX هو عم يشتغل الزلمة، طلب ما تعطل، كمل شغله. لما رجع كمان كمل شغله. فهي هو عم يشتغل بشكل مستمر، مثل طلبات، مثل لايك، مثل كذا، ما في شعور، ما عنده مشكلة ابدا. لذلك هذا شيء غير متكامل، ما حيكون احد. طيب هلا ب 2006 صارت ال MP3 standard، حتى مكتوبة انه هي اسمها AJAX، وهلا هذا ال AJAX هيك خصائصه كيف بيستخدموه، صار في شيء اسمه XML HTTP request بكل متصفح. IE موجود. ومع ال ActiveX صار شيء مضمن بلغه ال ECMAScript ومتوفر لكل الاشخاص. على اي كان متصفح طبعا. طيب هلا لحد هلا كمان طلع خط شغال، يعني صار بدي ميزات اكثر، صار انا اتجاه بدي ميزات اكثر. طيب مين شغال على Gmail؟ جرب بس اللي عنده حساب Gmail بيفتح من جنب شات منه. شات. عم شات ما في حدا يسوي live ولا live ولا تمام. فبالشات حنكتب بعدين بيوصلنا انه فلان كتب. وإحنا ممكن تخيلنا ضمن الواقع اللي شرحناه هلا. النقطات صارت. شلون ممكن انا اعرف انه فلان كتب هلا؟ هو شو بيعرفني؟ هون الفكرة انه ال web server بالنسبة له هو شخص هيك اعمى هيك. بيوصله شيء وبيخرج لك انت مسؤول عن تفعيله. انا بكتب صفحة ونفذ الكود تبعها بترجع لك. هو يعرف مين نحن. شو اللي بخليه يعرف مين نحن؟ انه نحن بنبعث له انه انا فلان. من الكوكيز، من المعلومات تبعي انه انا عم login، انا بقول على حالي بس انا ما بعرف ابدا. فمضطر يكون مثل الفكرة اللي حكيت عليها، مضطر يكون في connection فعليا. مو connection راح وخلاص. فطبعا انا الاول حلول بلش العالم ترقع. هي صفحة بتركب ما برد عليها ال server، ما بتعطي خير، شو عم يستنى قبل ما يصير اتصال، بالتالي يعني يضمن انه يصير اتصال بينهم. فهي نهاية ترقيع بعد 30 ثانية حيمر من الصفحة ما يقدر يضحك عليها. بعد 30 ثانية حيرجع يرد مرة ثانية، حتستمر العملية هيك. طيب بنمشي عليها هي Facebook application، وفي شغله هيك على اليمين تبع فيسبوك كثير سريعة، يعني جدا. يعني بتجيب لك تحديثات عن ناس تعرفهم ناس ما بتعرفهم، مدري ليش. وال new notification بال Gmail كمان بتنطح هيك رسالة بدنا new message arrived from فلان show all. كمان هي سريعا شيء معكوس عن الاجاز. تمام؟ هلا كل شيء احنا شيء معكوس عن الاجاز. يعني مو الاجاز اللي احنا بنطلع بشكل غير متزامن لعند ال server، اللي كمان ال server يكون بشكل غير متزامن. هذا الشيء غير صراحة. فمضطر يكون في اتصال دائم. طبعا دائما فكرة الشركات تستغل الموقف، انه هلا الويب مزنوق لازم حدا يتوش على الموضوع. يجي ال Adobe Flash و Java applets. ما Java applets ارحم 100 مرة من open source جماعة وكل مخمصة. اما Adobe Flash عمل لك plug in، هذا ال plug in بتفتح منه connection، تكر connection، خلص صار معك TCP socket، اتصال TCP و mail بقى TCP على كيفك. Java applets كمان بس الفكرة انه مضطرين نحن هون نشغل ال compile code. يعني انا عم بستقبل من ال server code عم له compile عندي ونفسه. فخطوره شديدة جدا. يكون عندي ثقة ب Adobe Flash او ثقة ب Java applets او بالاحرى بثقة ب Adobe Flash او ثقة بكل Java applets. يعني كل واحد Java applets يكون واثق فيه. دول صفحاتنا هل بدك فلان؟ طيب هلا من الافكار زي نقول صارت انه ترقيع او محاكاة الموضوع simulation، انه يروح بكشكول هذا يفتح iframe بختي يطلع في صفحة وترجع ما ترجع عليه. في ناس تعمل سكريبت انشئ، مثلا قلنا كان شيء اسمه DOM، بتقول له انشئ عناصر ديناميكيا بقلب الصفحة، انشئ عنصر سكريبت يكتب له سكريبت، يقول هذا السكريبت هذا الكود تبعه جاي من هنيك، ولما يجي بطل يرجع له شوف 30 ثانية هذا رجع له كود، رجع له كود مثل عنده. لما يتنفذ حيعمل trigger ل event معين، يكون حاله معه data، هذا يسموه JSONP كما بيقولوا على ويكيبيديا، يا اما هيتركه مقطوع هيك وياخذ وقت، بالتالي حيقول ما وصلني شيء، طيب ما شيء جديد. طيب هلا بس الفكرة الاكثر شيء منتشرة اسمها ال commit. ال commit انا بعمل request خلينا نفس المبدا بس هيك technically فارقه من حيث التقنية فارقه. بعمل request وصلنا؟ لا لسه ما وصلنا. وصلنا لا ما وصلنا، وصلنا لا ما وصلنا. فهو ما اكيد مش عندي هيك، هي الطريقة الغبية القديمة، فاحنا مثلا timer وصلنا لا وصلنا لا وصلنا لا. فهو لا قال وصلنا، هو خلينا يمين هيك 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 لحد ما 30 ثانية، بعدين اذا لا بعيد مرة ثانية، واذا ايه ما بعيد مرة ثانية. بس فعليا اذا ايه وصلني حدث جديد، وصل فلان علق فلان على صورتك يعني كنت كتبت الكلام هذا، اذا انه خلص وصلنا جديد. طيب لحد الان فكرة ظريفة كثير يعني حلوة يعني، بس سريعة ما كنا موجودة فعليا. وفي عندنا هذا الموقع بيورجينا امثلة عنه. شايف loading محمل هلا حاليا هلا ما في اسمه comment، هلا مقبول انه جاهز عم يقول عمل loading مثلا. طيب ولكن لما بيجي هو بيغير حسب تغيرات بورصة مثلا، مو بعرف مغير ثاني حسب تغيرات ال server. هون صار ما في اجاكس، هون صار في معكوس اجاكس. ال server هو عم ينكش مستخدم، مو مستخدم عم ينكش server. ترجع server مقلوب، يسموه reverse Ajax. مثال ثاني، مثال server. ما هذا مثال سهل كثير، كل واحد يجي بيحب الشكل. كل العالم بدي يشوفوا انه هاي هي طبعا تنبيهها. الأسبوع هذا ما في فاتحة طيب تم هذا الشيء من ال user interface، يعني مو من ال server، مو من ال server side، من ال user side. تمام. تدل عليها اجاكس. تمام. هلا في فرق ثاني، خلينا نفتح اثنين، كل وحده حتصير client لحالها، تمام؟ طيب خلينا حاكتب هاي اثنين، هروح حتى ثاني client ثاني نعمل loading بس. تمام، مثل هاي اثنين، لحد الآن هون هاي ثلاثة. هنيك وصلنا. هي انا نكشت ال server، ال server نكش الشخص الثاني. نحن نسوي simulation، هلا كل ثلاث شخص، تمام؟ وما حيعرف انه في جهاز عم يروح يعني يسيح سيارة من tab ل tab يوصل لطريقة معينة، يروح يروح شوف صور اكيد لا. هلا بس احنا نسوي simulation انه ما في طريقة نجرب، نجرب يفتح معي، يفتح كمبيوتره ويمسك يعني يمسك. اعطيني ال link. تمام. هلا طبعا دائما الحلول الجميلة تكون حلول standard، فزمان HTML5 اللي كان فيها talk قبل، عملوا شيء اسمه web socket. خلص web socket، socket تفتح فيها connection، استقبل وارسل على كيفي. فكان عندي events بيني وبين بين بين ال server. عندي صار عندي connection مستقر، ما في داعي اعمل time out. يعني خلص بس connection موجود كائن هذا connection. حتى كمان في شغله اسمها event source، ما كثير ما كثير بيحبوها المتصفحات، مدري ليش، ما كثير غير كروم، كروم كثير دعم ميزات جديدة. فهو بس شرطه انه كان يستقبل events، انه مثل عامل مثلا subscribe، مثل مثلا انه RSS، مثلا انا بعمل subscribe لشيء معين، هو مثلا انا event source لل event الفلاني، مجرد وجود هذا الحالة subscribe لكل شيء شغلات بيرفعها هذا ال event. كل مرة صار مثلا انا event source مثلا لارتفاع البورصة فوق 90% في شغله معينة، فلما تصير هذا ال trigger هي حيرجع لي هذا callback معين، نفذ لي function معين انا فقط. تمام؟ طبعا هذا الشيء نهاري موضوع فيها ايام، هلا هي مثال عليه. كمان هون بحاجة مسؤولين. تمام؟ حاولوا انه مدري مين رسم اي سي اي، هون قالوا انه انت رسمت اي سي اي. تمام؟ الشيء اللي صار انه هو في عندي رسالة بدي socket open، تقريبا فتح socket. في فتح اتصال بينه وبين ال server. صفيت على ال IP ولا صفيت على ال browser؟ على IP server. البروتوكول مختلف. لما نكتب HTTP اكتب WS نقطتين سلاشين web socket. فهيك لما بدون طرق هيك اختيارية نوعا ما نفس ال location انا replace HTTP WS بكمل. ممكن سكريبت. بشيء مختلف منه. طيب لحد هلا في مشاكل. لحد هلا يعني جماعة المصفحات ضلوا يعتمدوا على الايميل. هذا بده يكون هون، هذا ما بيقتنع بال standard، مش بصير معه. هذا يعني ضلوا لازم اشياء غريبة. فطلعنا احنا framework يقدموا لنا مكتبات ثابتة مستقره بغض النظر عن المصفحات مثل Socket IO. طلب إشاعة HTTP request. مثلا Socket IO هي framework بيشتغل عليه بلغه اسمها not JavaScript، JavaScript على ال server. فبالنسبه لل client منها بس بشكل يساوي IO connect بدون فقط ما في داعي نقول WS ويحاول شو بدنا. تمام، انا قصدي اكيد قصدي WS هو موقع شو بدك on new لما تصير اخبار جديدة علمني. تمام؟ وهذا الشغل شغال على اي مصفح. انا بشتغل هي المكتبة هي اسمها Socket IO، خلص هي مسؤولة عن الطرقات. طيب هلا هذا الشيء انشا لي نوع جديد من تطبيقات الويب. هلا حتى لو ما حدا اعترف انه اسم هذا يعني، بس عندي browser based application. حتى عندي application فعليا تعتمد على ال browser. يعني فعليا بس اول مرة بيصل موقع بيصل فعليا application، ليش بيتواصل مع ال browser؟ ما في page loading اساسا. من ال Gmail ما في page loading، صار ضمن application عادي، ما في داعي نسميه اساسا صفحة ويب. فكنا صفحة مثل له اهانه، يعني شو صفحة؟ انا application. طبعا احد الاشياء اللي تشوفوا فيها هي الشارت. هلا هون بين معكم. طيب هلا شيء بين معكم هو انه ما اختلف العنوان فوق، بس هلا احيانا بيكتبوا بتلاقي فوق مكتوب chart بعد العنوان. هي chart بشكل مثلا اذا بس على link معين user، ال link اذا فاضي اللي هو الصفحة. يعني chart هي ما حنلاقي الصفحة الحالية. ناخذ break ولا هو الان كم فكرة؟ عملت تصويت مثلا؟ إذا كان لا، إذا طلبت عنوان آخره chart وأنت كنت دون العنوان نفسه، ما بدي أعمل إعادة تحميل للصفحة. معناها chart إنه بعد ال chart العنوان داخل نفس الصفحة. ما في شيء ما بيستدعي page loading. موضوع ال IP، في الموضوع ال IP. IP. بس على العنوان. مثل إضافة براء. تطبع، إضافة تطبع تحديثات الويكي والأشياء هي تسجيل المواضيع. هتلاقوا إنه chart إنه هلا المواضيع، chart هلا الأحداث، chart هلا كذا. بتختلف، بس بيختلف شيء الصفحة، مو يختلف محتوى الصفحة كلها. طيب هلا عودة لل server، صار حاسب client، صار في شيء ممتاز. في موجود اسمه MVC، يعني موجود النموذج هذا موجود. ما في جديد، بس يعني هلا عم يهتموا فيه كثير حاليا بالنسبة للويب، يعني يهتموا فيه لانه كثير مناسب للويب. فبالمبدا بدأوا هو على model و view controller. بغض النظر عن اي تطبيق له هو فكرته مجرده انه تقسيم العمل للموديل اللي هو مسؤول عن استخراج البيانات من مكانها تبريد اي شيء كان، وال controller اللي بيتعامل مع المستخدم من حيث انه بيستقبل منه الطلبات تبعته ويفسرها ليرجع بعدين للموديل يجيب لنا معلومات، وال view مسؤول عن العرض حسب المتصفح يعرض بقى هو الالوان مع الوان. اكيد ما انا حالي كود الوان وما عم شغل كنت فوق database. كانت بعدين شغلات لحالي الالوان شارت بدي قديش 250 صار اسود صار ابيض. ففعليا صار عندنا data extraction لحالها، routing operation control لحالها controller، ال interface صارت review. هلا حتى هلا هي تنظيم كود بس ما اكثر، بس صاروا لما يستخدموها فيعتبروها شيء من العادة، صارت عادة برمجيه، يعني خلص انت لازم تشتغل موديل فقط مجرد لحالهم دول الموديلات تبعتها. كذا ال controllerات دول لحالهم، صارت البيئات البرمجيه الجديدة العادة هي قاعدة، فخلص صار في من terminal بنقول له انشئ لي موديل جديد، انشئ له كود افتراضي مثل Ruby on Rails و Python Django و CodeIgniter و KSP و K2C. هلا مبدا هو مبدا عمله او بالاحرى شيء يوضح شلون بيشتغل فعليا. مثل ما حكينا model controller ممكن يكون classات، ممكن يكون functions، ممكن يكون اي شيء، اي كتاب. بس هلا هو متعارف عليه انه classات، انه class model، class controller، class view. بس فكرة مجرد هي غير هيك. ما المفروض ال view هو العرض اللي ينعرض لل browser؟ اذا هو اكيد. طيب ليش ال browser عم يتواصل مع ال controller؟ ليش ما ال view مش ال browser؟ هلا الفكرة هون، الفكرة انه ال controller شغلته شو شغلته؟ ياخذ عنوان كتابته الحلو شو بدك؟ يروح عند ال view ياخذ يرجع منه شو اعطاه، بعدين يعرض لك اياه. فهي علاقة مع ال controller عم حكينا. هو ال controller شو بيسوي؟ هو بيروح على الموديل، ما بعرف شو بدك، راح على الموديل جاب بيانات، عباهم بقالب ال view، رجعنا. هي شكل مفصل اكثر جاي من Ruby on Rails tutorials، فبعدين هو خلص ال Ruby on Rails. فهون قاسمين شغله الراوتر، هذا كمان شغله ال REST controller جاهزة من اللغة بوجه الصفحات. فلو فرضنا احنا كاتبين slash users، اسم الموقع slash users، شو بدنا فعليا؟ ممكن على ال userات موجودين. فهو على الراوتر فعليا حسيت controller معين، controller خاص بال users، لعدد ال users كلياتهم، عفوا controller خاص بال users. هذا ال controller حيشوف انه انتم بتكونوا users كلياتهم، ساعتها حيروح على الموديل حيقول لهم اكتب لي user dot all، على فرض في قال user dot all كل شيء users عنده. بدور الموديل حيروح database يرجع له المعلومات عنده. controller حيروح بقى مرق متحول صار بيحمل كل شيء user على الموديل على view. هذا ال view هلا حيحطهم بقوائم، يحطهم بإنه بخليهم يعرضهم. الفكرة ال view هو شغله يعرضهم فعليا. بنعمل HTML بيرجع كده بيتصفح في النهاية. ال MVC بلا MVC نكتب ويب، بس هيك طريقه منظمة اكثر، ومثلا نكتب حسب العادة البرمجيه العامة، فممكن ال code generator كثير يريحونا. في محلنا محلنا كثير كود ما كان كان. هلا في فكرة REST كمان، انه خلي احنا لكل resource، لكل شيء على الانترنت له عنوان ثابت. مثل ما كنا شايفين user، هلا انا user هو user فعليا، فانا فيني اوصل لكل شيء user، فيني احدث user، فيني اطلب user معين، اعدله، احذفه. انا لازم يكون معرف افعال عامة مرتبطة بعمليات معينة على HTTP، هي الكود تسموها التعديل، معلومات معلومات ثانية، دي لحديت post للانشاء، و get ل جرب. فبعدين احنا المبرمجين ال PHP التقليديين بيكتبوا كل بياخذوا post و get، مرة بايش ثاني ما هو post و get، post تبعت معلومات مخبايه وال get تبعت معلومات مكشوفة، وعلى هذا الاساس ماشيين. طبعا هلا post delete، post delete مو مدعومين بكل الصفحات، فبيكون هلا حديثا مدعومين بكل الصفحات، بس بيئات تعملها simulation. هلا مثل Ruby on Rails بتنزل JavaScript code يحاكي عمل ال post delete اذا ما كان في post delete. ففعليا كمان ريحنا المشاكل اختلاف المصفحات. طيب هلا منهم صار عندنا شيء اسمه RESTful web service. خدمة معينة على الانترنت، طالما هي حافظت مبدا ال RESTful، فعليا لما توصل منها resource معين في اسلوب رح نشوفه نوصل فيه. لو فرضنا هي ذاكره زمن، ف slash user باخذ كل شيء user، slash user slash رقم باخذ ال user الفلاني جرب اياه، slash user slash new جرب لي واحد جديد. كل هدول شو عفوا يعطيني الصفحة اللازمة لانشاء واحد جديد. slash هلا بال post هلا create user بال get بعمل edit user معين حيكون شكل هذا بالشكل هذا، طبعا قبل هذا يكون رابط موقع. بال post بعدين user معين delete ما بحطه حسب ايش بعته، هو حيفهم علي انا بعت post ولا delete حسب يعني انا بعت نفس الرابط، بس احنا بنعمل عملية من HTTP request تبعنا put او delete. هلا ما كثير شغلات مع الويب ما كثير ده انه شو نحكي؟ هو ما الفكرة من اشياء ثانية، هلا هن سرية، شو لك كده بجد بتبين قدام العالم، لا كلياتهم مضمونين من الطلب. طيب هلا هي التقارن بين عمليات ال database وعمليات ال REST، وهي انه ال insert هي post، select هي get، بداية ال SQL، ما بال SQL اكيد ما حكي كمان ما يبين. وال update هي put وال delete هي delete. بسموهم CRUD operations، CRUD operations، انه create، read، update، delete operations. لو ما اسمها كلمة CRUD نحن بنسوي كل شيء عمليات مثل على ال REST عليه. طيب هي عبارة عن ويكيبيديا صراحة لقيتها كثير معبرة عن الويب 2. كل شيء حكينا عنه قبل انتج ويب 2. التقنيات هي اصطلحنا هذا الشيء يسموه العالم ويب 2. فالعباره انه كل ويب 2 هو اي site، اذا كان site اسميناه ويب 2 فهو site سمح لنا انه يكون فيه تعويض مثل like وما like وعجبني ولم يعجبني، ابلاغ عن اساءة محتوى وهيك اشياء هيك هاي الترك، تمام؟ collaborate، انه انا اعمل اشياء تسهم في شيء واحد مثل ويكي مثلا. وكمان يكون فيه خصائص اجتماعية او يكون فيه user generated content. هلا user generated content شغله كثير كثير قضية مهمة. هلا الفرق مثلا ما بين موقع كولا وموقع الصور، موقع Flickr. هلا كولا ويب 1، ما في اسمه ويب 1، بس انه ذاك ويب 2 ذاك ويب 1 صار. فكولا ويب 1 ما في حد من الكورة. انا هلا في كورة كثير حلوة، فانا رايح احطها تقول لي مين انت؟ موظف عنا، رايح موظف عنا، زي تساوي كذا. لما نروح على ال Flickr حطها بكل حرية وحط tag معين عليها، وبيجي واحد ثاني بيقول لا انا قاعد بالصورة هون. هلا نتاج الجموع كلها موجودة الموقع هي حتقرر انه هي الصورة كلها مين ولا كذا، وحتحطها بمكان مناسب من خلال التاجات اللي عليها. هي الصورة متعلقه بالرياضة بكرة القدم ومثلا باللاعب الفلاني او بكذا كذا كذا، تمام؟ فاذا خصائص الاجتماع في موقع معين فهو هو صار ويب 2. طبعا هي مسؤول عن الويب انه هو مسؤول الكلاود من الميزات العاطله، منها participation، انه العالم كلها من خلال تجربتها بتساهم بتحسين المنتج هذا نفسه او بتساهم بتحسين المحتوى بحد ذاته. ممكن يكون مثلا اللي عنده ويندوز مثلا مايكروسوفت send a frown، send a smile، فهيك وشين هيك، واحد مبسوط واحد متضايق. انا بعد ما اعطى شو علق send a frown متضايق، شوف شلون ظريف كيف عجبني يعني. هاي ال feedback هذا participation حيساهم بتحسين المنتج والاشياء اللي احنا كنا حاكيين عليها. شكرا لحضوركم، شكرا لحسن استماعكم. في المواقع تبعنا، موقع اسمه نت، صفحة فيسبوك. اي اسئلة حول المحاضرات تكون او حول الويب بشكل عام والثقافات التعليمية حيكون على موقع اسمه .net، واللي هو ويب 2، مع انه فيه بعض الاسئلة اجابه من اشخاص او user content او حتى ليش ويب 2 لانه سؤال ويب 2. نحن جزء من مجموعة التكنولوجيا، نهتم كمان بالتعليم الاشياء التعليمية، احنا جناح الثقة اللي معنا. شكرا.